جيش عز ومن يعاديهم عجز، كل العواصف ما تهز لجيش ثاني في العرب. دوسي الهجس دوس علم العالم دروس، لجيشنا الجزائري دق تحية في أدب. يا أيها الدنيا افخري بجيشنا الجزائري، فرتين مركز عالمي وتاني جيش في العرب. دوسي الهجس دوس علم العالم دروس، لجيشنا الجزائري دق تحية في أدب. جيش الجزائر كالشرر من يقترب منه خطر، دفاع ولا بحر بر حرس درك نار ولهب. دوسي الهجس دوس علم العالم دروس، لجيشنا الجزائري دق تحية في أدب. اليوم نعلنها علان باسم أحرار اليمن، جيش الجزائر عربي يضم أسياد العرب. دوسي الهجس دوس علم العالم دروس، لجيشنا الجزائري دق تحية في أدب.